الخوت، كما كنت شرحت لكم في les vidéos اللي فات، ديك البلاصة اللي كيوقع فيها الكسايد، داك ال rond-point اللي داير بحال ال corner، كان في هاد البلاصة هادي. المهم عندنا هادي راه طنجه، الدخلة هي هادي، الدخلة عندنا هادي الدخلة ديال طريق الرباط. انت داخل من الرباط كتوصل كزنايه، كتزيد عندك هنا عندك ال barrage ديال البوليس، هنا ال rond-point ديال الكيتيه، ال rond-point اللي كيدي المطار ولا البوخالف. كيقلبوا الناس، عوض ما يدخل يمشي مع ال nationale، يعني الطريق ديال الرباط وسط طنجة كتكون مزحمه بزاف، كيديروا هاد الاختصار هذا، كيمشيو في هاد الطريق هادي، هذا هايدا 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 حتى تيخرج في الطريق الاخرى ال nationale ديال طريق تطوان. هادي غادا طريق تطوان، هادي مرجع. هذاك الفيديو اللي فات اللي شرحت لكم، هذاك ال corner كاين في هاد البلاصة هادي حدا عزيب ابقيه، في هاد الدخلة هادي نتاع طريق تطوان. الا كنتي جاي من هنا، الا كنتي جاي على طريق تطوان وداخل في هاد الاختصار هذا، رد بالك في هاد البلاصة هادي، انا نزوم عليها، في هاد ال corner هذا. هاد ال corner هذا خاصك تمشي ب40، دايرين بلاكه وحده لهيه، بلاكه هنا، ما مبينش داكشي. الا كنتي هابط ما كاينش كاع البلايك. المهم ردوا بالكم في هاد البلاصة، وفي هاد البلاصة عاوتاني بالضبط في هنايا هابط ال chantier، هابط واحد هنايا بالضبط، هابط شي شوية ال chantier. راه الفيديو اللي فات في هاد الشرح. المهم اليوم راه كنهضر على كسيده لقيتها في الطريق وانا جاي. دابا انا عاد دخلت للدار، الكسيده كانت هنايا. بلاصة اخرى اللي تيوقع فيها كسيد هي هادي بالضبط هنا، كما شفتوا في التصاور، هذاك الرموكه مليوحه هنا، ومشكلة ماشي هابطة، راه كانت جاية طالعه. المهم الطريق هنايا كتكون هابطة حتى لهاد البلاصة تتولي طالع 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 طالع. فهاد البلاصة هادي ها الرموكه طلعت، واش كان ساهي واش داها الناس. تصويره اخرى اللي نوريكم، في شهر 4، في شهر 4، 3 في شهر 4 2024، كنت لقيت طوموبيل اخرى مقلوبة هنا. خونا قال لك تعرض ليه شي واحد وتقلب. اما هذا اللي المهم ما وقع ليه والو، هذا اللي تقلبت به الطوموبيل هنا ما وقع ليه والو، لان الطوموبيل تبعجات بزاف، تشوفوها في التصاور. خونا مور الرموكه اللي تلاح هنايا، هو نقز من الرموكه، تجرح شي شوية حيت فيها شوية الحجر. المهم ردوا بالكم في هاد البلاصة. عندك هاد الربع الاخراني ديال هذيك الطريق فيه هاد النقطة وهاد النقطة خطيرين.